شو طيب الاكل يا مو؟ ان شاء الله هنا وعوافي تقبرني. فعلا طالع معك الاكل غير شكل اليوم. كنتي دلال حبيبتي هي اللي ساعدتني. الله يسلم دياتك ودياتها، وان شاء الله هيك بناكل من تحت دياتكم اكلات طيبة على طول. طالما كنتي دلال بتساعدني كل يوم كل يوم حتاكلوا اكلات طيبة ان شاء الله. يا حسرتي عليك يا ام خاطر، والله ايدي مربطه. الله يرحمها ويحسن إلها. مرت عمي، هلا هدول البنات بكفوا؟ لا بدهم شوي تانية توبريني. إلا كان رح زيدهم من برا. دلال. أمريني مرت عمي. يا مو، أنا اللبن المطبوخ عم بيطلع معي فارط، ما بعرف ليش عم بيطلع مبرغل برغلة. لتكوني ما عم تصفية مرت عمي. شلون يعني؟ اللبن قبل ما ينحط على النار لازم يتصفى بالشاشية، حتى النشا لما بدك تحطيه فوقه بده يكون دايب على الأخير، وكمان يتصفى بالمنخلة، وطول ما انه على النار بدك تضلي عم تحركيه. والله عم ضل حركة. طيب مرت عمي، شو رأيك اليوم أنا أعمل الشاكرية وبلكي بتشوفيني كيف بساويها؟ إيه ساويها، بس ما تقولي إنه أنت ساويتيها. لا تخبريني ما رح أقول. لك الله يرضى عليكي والله يهنيك يا إبراهيم. اتفقت مع حماتي بكرة جيبها لعندي يا مو. تتهنى يا مو. نعم. عم اقول لحالي بدي شوية مصاري. ليش المصاري؟ بدي اشتري جهاز للطفية. حقها. قديش بدها؟ 5 ليرات ذهب. يوه، وليش هالبعزقة؟ 5 ليرات؟ ايه يا مو، جهاز بكلف هديك الحسبة. يا مو لا تصرف هلا مصرياتك على بلا طعمي، جيب لها جهاز من قريبه، ليرتين بكفي. بس والله قليل يا مو، قليل. عصام، يكون بمعلومك، ها كل شيء عم تاخده انا عم بحسبه عليك. لا يا مو، ليرتين وزيادة وزيادة. إيه وانا هيك عم اقول لقوم جيب لك المصاري. إيه. المهم هلا ترجع لطفية، والله وإلك وحشة يا لطوف. بس صار رايح من وردتي 4 ليرات ذهب، كتير والله كتير. فوتي فوتي لطفية على بيتك، فوتي. تعالي هدى، تعالي سلمي على لطفية، هي مثل اختك. ها مرحبا درتي. اهلين درتي. ايه ها، تسلموا لي انتو التنتين، ما احلاكم. يلا لطفية اطلعي اشلحي ملايتك مشان نتغدى سوا، يلا. حاضر ابن عمي، اوامرك على راسي من فوق فوق يا تاج راسي. عن اذنك ابن عمي. على مهلك على الدرج. ها حاضر ابن عمي. اخ يلا هدهد، يلا روحي روحي حطي لنا الغدا. انا مالي جوعانة ابن عمي. شلون؟ راسي عم بيجعني كثير كثير، خلي لطفية تحط لك غدا. اخ. ايه سلامتك. عن اذنك ابن عمي، انا رايحة اتسطح، بركي بتيب راسي. اخ يا راسي. ايه روحي روحي، ان شاء الله معافاية. الله.